ثعلب المحاكم، أكثر المحامين دهاءً ومكراً. القوة والشهرة والثروة. أتقن رصد ثغرات القانون وترى عيناه ما لا يرصده الخصوم. ترافع عن حسني مبارك ونجيب محفوظ وقاتل نير أشرف. والقانون ميزانه الوحيد. الشو الإعلامي وصاحب التصريحات النارية على شاشات الفضائيات. أحد ضحايا مذبحة القضاة. توفي بعد يومين من عيد ميلاده 79، وانقلبت جنازته من البكاء والعويل إلى التصفيق والتهليل. ولو تحدثنا عن القضاء والمرافعات في مصر، فإن دفاتر المحاكم تحفظ عن ظهر قلب اسم الملقب بالساحر الكينج. الفريد في مواقفه والذئب في ترافعه. فريد الديب اسم على مسمى. تابع معنا الفيديو وشاركنا رأيك في التعليقات، كما لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. نشأة فريد الديب وبداياته. ولد فريد الديب في حي القلعة في مدينة القاهرة في 23 من أكتوبر عام 1943. التحق بكلية الحقوق وتخرج منها عام 1963. عين لأكثر من مرة وكيلاً للنيابة العامة، واستبعد منها هو و127 قاضياً وعضواً للنيابة. استبعاده جاء بعد نكسة 1967 عندما انتقد هو وزملاؤه الوضع حينها، وقال علناً إن جمال عبد الناصر وشركائه هم المسؤولون عن الهزيمة، ليصبح بذلك واحداً من ضحايا ما سمي بمذبحة القضاة عام 1969، وهي الحادثة الشهيرة في مصر التي فصل فيها الكثير من القضاة بسبب مواقفهم. عمل بعدها بوزارة العمل وبجامعة الدول العربية، حيث المنظمة الدولية لمكافحة الجريمة. وفي عصر السادات عاد لمواصلة رحلته لكن في المحاماة، ليبدأ مشواره كمحام من عام 1971 حتى وفاته. محامي ترندات المحاكم. مصائب قوم عند قوم منافع. كلما اهتزت مصر على وقع قضية ما وفتح باب المرافعات، إلا ووجدت الساحر الكينج متربعاً على كرسي الدفاع. ارتبط اسمه بالقضايا التي يثار حولها الجدل. التسويق المجاني لاسمي. هكذا رد الديب على الانتقادات الموجهة له بعد دفاعه عن أحد الجواسيس. لم يكن اهتمامه بالقضايا المشهورة هدفه الربح أو الخسارة، وإنما أن يجعل اسمه يرن وشهرته تشع. قرر أن يدافع عن القضية المعروفة إعلامياً بنواب القروض، حيث استغل عدداً من الأفراد مناصب في مجلس الشعب. تم الاستيلاء على مبلغ قيمته مليار جنيه بدون ضمانات، وكانت أطوار محاكمتهم وقتها ترنداً عربياً. ترافع الديب كذلك عن الأديب نجيب محفوظ عندما تم استهدافه بعد إصداره إحدى رواياته المثيرة للجدل. لتكون مرافعة الساحر مرافعة تاريخية جعلت اسمه يتصدر مشاهير مصر. ويبدو أن نجاح الفكرة جعل الديب يعيد الكرة، فبعد دفاعه عن الفنانين والمشاهير قرر بعد ثورة 25 يناير 2011 أن يكون لسان دفاع عن عدد من كبار رموز النظام القديم في مصر المتهمين بقتل المتظاهرين السلميين، كما عمل على قضايا الفساد الموجهة ضد وزير الداخلية المصري السابق حبيب العدلي، ولكنه انسحب منها ليتفرغ إلى محاكمة القرن، قضية الرئيس المصري الراحل محمد حسني مبارك وعائلته، التي تجاوزت شهرتها الدول العربية إلى بقية العالم، واستطاع أن يبرئه من قضية قتل المتظاهرين آنذاك. قبلها كان محامي عائلة الرئيس الراحل محمد أنور السادات في قضية التشهير التي أقامتها أسرته ضد صحيفة محلية اتهمت الرئيس الراحل بالخيانة. تطوع لحضور محاكمة الفلسطينية عهد التميمي ودافع عن قاتل الطالبة المصرية نير أشرف.
الجريمة التي اهتزت لها مصر قبل أشهر. دائما ما كان يعيد في تصريحاته أنه لا يعمل بالعاطفة بل بالقانون. عرفت مقابلاته الإعلامية بمواقفه الجريئة أمام الكاميرا. حجز المحامي فريد الديب مقعداً في الصفوف الأولى لإطلاق التصريحات النارية والمثيرة للجدل. من آرائه التي أعلن عنها وعارض بها علماء الدين قوله إن الأطباء المشاركين في قضايا الاتجار بالأعضاء يقدمون عملاً نبيلاً يتشرف به الجميع، معتبراً ذلك إنقاذاً للأرواح البشرية. رأى المتابعون أن مواقف الديب نابعة من هوسه بالمال، وأن قبوله قضايا حساسة رفضها غيره من المحامين بمثابة أن يقدم لك شيك على بياض. ورفض في أكثر من لقاء أن يصرح ثعلب المحاكم عن أتعابه التي تقاضاها، خاصة في قضية مبارك والسياسيين المشاهير، لتختلف الأرقام وتتفاوت. تولى قبل وعكته الصحية الأخيرة مهمة الدفاع عن رجل الأعمال الشهير حسن راتب المتهم بقضية الآثار الكبرى مع برلماني سابق. بداية المرافعة كانت بكلمات مقتضبة قال فيها أنه يتوقع أن تكون هذه المرة الأخيرة التي يقف فيها للترافع، وأن المرض قد استفحل في جسده. وتوفي فريد الديب صباح 25 من أكتوبر 2022 بعد صراع مع سرطان الدم. ليس خبر وفاته فقط الذي خلف صدمة للمتابعين، وإنما رواج فيديوهات لجنازته تبين التحول من البكاء والحزن إلى التصفيق والتهليل بمجرد وصول جمال مبارك إلى الجنازة، ليتواصل ارتباط اسم فريد الديب بالترندات حتى بعد وفاته.